السلام عليكم. هذا الفيديو موجه للاشخاص الراغبين في الهجره لكندا عن طريق لونطري اكسبريس الدخول السريع. اذا شنو هي اول اجراءات لازم يبدا بها؟ اول حاجه خصو يبدا بليفالياسيون ديبلوم، وثاني حاجه بلوتو اون باراليل هو لو تيست دي لونغ. الوغ شنو هي ليفالياسيون ديبلوم وفين نقدر نديرها؟ ليفالياسيون ديبلوم هي واحد ليفالياسيون اللي كتعطيني اون ايكيفالونس لو ديبلوم ديالي في لو سيستيم دونسينيمون كنديان. يعني هاد لو ديبلوم اللي انا عندي باغ اكزومبل سي لي ماروكان بيا الجيريان ولا ان ديبلوم فرونسي، شنو كيسوا في لو سيستيم كنديان. فين نقدر ندير هاد ليفالياسيون؟ كاينين بزاف ديال لي زورغانيزم. بيرسونيلمون انا درتها في لو وورد ايديوكاسيون سيرفيس لو واس كندا. الوغ كاين دوطخ اورغانيزم بحال كومباراتيف ايديوكاسيون سيرفيس ديال لونيفرسيتي تورونتو، كاين سيرفيس كندا ديفالياسيون دي دوكيومون سكولير انترناسيونال، كاين انترناسيونال كاليفيكاسيون اسسمنت سيرفيس، وكاين انترناسيونال crédential évaluation service. Il y a des exceptions concernant par exemple les médecins généralistes et spécialistes dont le CNP ديالهم هو 3111 et 3112. هاد الناس il faut prendre contact avec le conseil médical du Canada. Ou pour les pharmaciens les CNP ديالهم 3131 هادو خاصهم un permis d'exercice. Alors il faut prendre contact avec le bureau des examinateurs en pharmacie du Canada. Alors la deuxième étape, pardon, قبل ما ندخل la deuxième étape, هنا غادي ندير une فيديو وغادي نشرح en détail انا كيفاش حتى قديت l'équivalence ديالي مع لوس. Alors pour la deuxième étape هي لي تيست دي لونغ. هنا كاين جوج لغات اللي كتعترف بهم كندا هما لونجلي والفرنسيه. Alors pour الفرنسيه كاينين دو تيست، كاين لو تي او اف والتي سي اف. وبور لا لونغ انجليز كاين الايلتس و سي او ال بي اي بي. هنا كاين ان سيستيم ديال واحد التنقيط خاص بكندا هو لو ان سي ال سي و سي ال بي. الوغ بور لو ان سي بور لا لونغ فرونسيز اقل نقطه خصك تكون جبتي هي ان سي ال سي 7 الا كانت هي لا لونغ بروميير ديالك، ولا كانت لا لونغ بروميير ديالك هي لا لونغ انجليز اقل حاجه خصك تكون جبتي هي سي ال بي 7. دابا لا دوزيام لونغ. الوغ لا دوزيام لونغ الا كانت فرنسيه خاص تكون اقل حاجه ان سي ال سي 5، ولا كانت انجلي خاص تكون سي ال بي 5. الوغ جو ميكسبليك تا. باغ اكزومبل انا اللغه الاولى ديالي هي الفرنسيه، دوزت لو تيست اقل حاجه خصني نكون جبت فيها هي ان سي ال سي 7. شنو هي ان سي ال سي 7؟ هي انني في اقل نقطه عندي في لي تيست اللي دوزت في اللغه الفرنسيه، سواء في ليكري ولا في لورال ولا في لا كومبريهنسيون اورال ولا لا كومبريهنسيون انكريت، على الاقل جبت بي افونسي. الوغ في لا دوزيام لونغ اللي هي لا لونغ انجليز اقل حاجه خصني نكون جبتها هي سي ال بي 5 سي ال بي 5. دوزت لو تيست ودرت ليفالياسيون ديال لي ديبلوم. غادي يجيني ابري ان موا غتجيني لو ريزولطا ديال لو تيست، ومن بعد تقريبا شي شهرين تقريبا شهرين غيجيني لو رابور من لورغانيزم اللي انا اخترت باش ندير ليفالياسيون ديبلوم. هنا كاين واحد لو سيت غادي نحطو في لا ديسكريبسيون. كاين وي كاين ان سيت بلوتو ان فورمولير محطوط في لو سيت ديالهم بور ايفالي باش تشوف راسك واش انت مؤهل للهجرة لكندا ولا لا. الا كنتي مؤهل للهجرة فاش غادي تعمر هذاك الفورمولير غادي يعطيوك واحد لو كود اللي به غادي تدفع. ولا لا قدر الله ما كنتيش مؤهل، هنا ما غاديش يعطوك لو كود وغيقول لك انت ماشي مؤهل. ولكن هنا ما خصكش تيأس، لان خصك مازال تخدم على لي بارامتر ميتريزابل. شنو هما لي بارامتر ميتريزابل؟ هما اللغات. يعني خصك تعاود مازال دوز الفرنسيه ودوز لونجلي حتى تجيب ان سي ال سي 9 ولا ان سي ال سي 10 باش تطلع لا نوت ديالك. بون كوراج، الله يوفق.